السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم غنديرو كوريكسيون ديال هاد ليكزامان مسيو اروش اكزامان 2020 سيسيون نورمال. فوالا برومييرمون تنشوفو ليكزارسيس الاولى لنا بروميير اكزارسيس لي ديال لو شوا دانفستيسمون. دونك غنحاولو برومييرمون نطراسيو الطابلو. هادشي راه تكونوا شفتوه في الكور. ابخي بعد ما كنطراسيو الطابلو تنديرو لي زيليمون ديالنا اللي عندنا هنا في ليكزامان، بحال غوسيت ديكسبلوطاسيون. غوسيت راه هو البرودوي و ديبونس ديكسبلوطاسيون هو شارج. دونك لي غوسيت هما لي برودوي، سواء عطاك لي غوسيت ولا لي برودوي ولا اكسيتيرا راه باينين. لي شارج فينونسي، دونك لي غوسيت كيتزادو لي شارج كيتنقص. فوالا غنعمرو الطابلو ديالنا هنا. لي غوسيت غنديروهم هنا، دوتاسيون ديبونس ديكسبلوطاسيون غنديروهم هنا، و لي شارج فينونسي غنديروهم هنا. دونك عمرنا هاي هاد المعطيات هزيناهم وحطيناهم هنا في الطابلو. صافي دابا مزيان، دابا واضح. ابخي كنمشيو لامورتيسمون. كيفاش تنحسبوا لامورتيسمون؟ تنمشيو الفالور داكيزيسيون، ولا يقدر يقول لك البري داشا، البري داشا ولا الفالور داكيزيسيون. ودونك سيل فو بلي هنا دائما توجور ملي تشوف او ميليي دو ديرام يعني راه ثلاثه الاصفار. هاد لي فالور هادو اللي كاينين هنا خارج الطابلو غتحيد ليهم ثلاثه الاصفار. هادو غيمشيو، هادو غيمشيو. اين فوا تشوف هادي هادو غيمشيو. واضح؟ دونك بحال هنا راه غتهزيها 75. دونك سيل فو بلي اتونسيون من هادي. اين فوا تشوف او ميليي دو ديرام اللي ما كايناش داخل الطابلو حيد ليها ثلاثه ديال الاصفار. دونك بعد ما عملنا لي زانفورماسيون سميتو لامورتيسمون. كيفاش تنحسبوا لامورتيسمون سيل فو بلي؟ كنشدو لا فالور داكيزيسيون ولا لو بري داشا وتقسمها على 4. واضح؟ واللي غتعطينا الا قسمنا على 4 1600. دونك غنديرو 1600 هنا، 1600. فوالا دابا حنا عملنا لي زانفورماسيون ديالنا. دونك غنحسبو هنا عندنا ريزولتا ديكسبلوطاسيون موان دوتاسيون ديكسبلوطاسيون موان شارج فينونسي موان لي زامورتيسمون. غنحسبو. دونك عندنا 34 56 ناقص 1800 ناقص 56 ناقص 1600، واللي غتعطينا زيرو. دونك الريزولتا افون امبو غتعطينا زيرو. حتى هادي غدير هادي ريزولتا ديكسبلوطاسيون ولا غوسيت ديكسبلوطاسيون ناقص ديبونس ديكسبلوطاسيون ناقص شارج فينونسي ناقص لي زامورتيسمون. شوف غتعطيك. دونك حسبوا. غنكمل نعمرو الطابلو. دونك دابا غنحسبوا ليس شحال عندنا فيه 17.5. دونك كنشدو هاد لي مونطون. هنا عندنا زيرو، دونك هنا ما كاينش ليا زيرو. دونك 40 غنضربها في 17.5. 40 إلا دربنا 17.5 غتعطينا 7. فوالا دونك غنكتبو 7 هنا. نشدو هادي ونضربها في 17.5، نشدو هادي ونضربها في 17.5 اكسيتيرا. نتوما حاولوا تكملوا الحساب. انا تنوريكم الطريقه، والحساب راه بسيط باش ما نطولوش الفيديو. وراه غنديروا كاع لي زيكزام اللي عندكم صيفطوهم ليا، راه غنديروا لهم الكوريكسيون ان شاء الله ديال ارش. اي اكزامان بغيتو نديرو كوريكسيون صيفطوا ليا وديروا ليه التصحيح، وديروا ابوني في القناه حيت غنبقى نلوح لي فيديو ديال ليكونومي البريباراسيون ديال لي ماستر اكسيتيرا. فوالا دابا كنزيدو لامورتيسمون. هاد لامورتيسمون اللي كنا نقصناها كنزيدوها هنا 1800 هنا نفسها. ها هي دابا هاد لي زامورتيسمون زدنا هنا. دابا لو بوزوان دو فون دو رولمون. بوغ هاد لو بوزوان دو فون دو رولمون تيكون فيه دي بياج بزاف. سيل فو بلي اتونسيون ملي تشوف لو بوزوان دو فون دو رولمون، ملي تشوف لو بوزوان دو فون دو رولمون عندك اي واحد لا فالور ما عطيكش هنا في الطابلو. بحال نعطيكم مثال. فوالا بحال هاد ليكزومبل تا هو اللي غنخدموه ان شاء الله. ها هو besoin de fond de roulement عطيك pour un valeur pour in 3. دونك هذا عنده نوريكم كيفاش ان شاء الله كيفاش نتريتيوه. دونك في هاد لوكا فاش يعطيك فالور وحده شنو كدير؟ كتزيدها في لا سانكيام اني. دونك شنو هو لو بوزوان دو فون دو رولمون كيما شرحت في الفيديو الاول في ليكسبليكاسيون كاع ديال لي شوا دانفستيسمون. هو داكشي باش كتحرك امتى غتبدا تريكيبيري. راه ما غاديش تبدا تريكيبيري من النهار الاول انت. دونك لا ريكيبيراسيون دو بوزوان دو فون دو رولمون اللي عندنا فيها 32 غتكون في لا سانكيام اني في لاني الاخرى، توجور في لاني الاخرى. اي لا فالور ريزيديال حتى هي
1600 1633 270 5.5 32 32 جواد سكت كاع. دونك قلت لكم حتى لهاد الاخرى وتنزيدو هادو تيتزادو تنديرو هادي ناقص هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي. فوالا دابا حنا وصلنا لكاش فلو. دابا لاكتياليزاسيون سيل فوبلي لو طو داكتياليزاسيون هنا شحال عندنا هو 10%. شنو كنديرو واحد زائد لو طو اللي هو 10. كون عندك مثلا 12 غتكتب 12 هنا اس موان ان. هنا غدير هاد لا فالور ضربها 1600. هنا شنو تنديرو 1600 ضارب 1.1 اس موان زا حيت عندنا هنا البروميير غاني. دابا هنا عاوتاني غتشد 1633 ضارب 1.1 موان 2. هنا عاوتاني غتشد 2705.5 ضارب 1.1 موان 3 اكسيتيرا وتكمل وتحسب كاليكاتريس. دونك الحساب سيل فوبلي لي فيرغيل تيكون فيهم بروبليم بوغ ليكزامان. دونك خصك ترد البال بزاف لي فيرغيل. دونك الا حسبنا الاولى 1600 ضارب 1.1 اس موان زا غتعطينا 14.54. سيل فوبلي حاول بالنسبه ليكزامان بالنسبه العدد ديال الفصيلات اللي غتاخذ على حساب العدد ديال الفصيلات اللي عطيك في ليكزام. غتمشي لي شوا الا شفتي في لي شوا اللي عطيك مثلا 3 ديال سميتو خذ 3، شتي 4 خذ 4. دونك حنا غناخذوا 4 وكملوا الحساب ديال هادشي. كملوا. دونك اخر مرحله هي لا سوم دو كاش فلو. شنو كدير هاد لا فالور كتحطها هنا في هادي بوغ لا بروميير غاني. دابا هنا راه لا بروميير غاني هاي ياك. دونك هنا حاولوا نتوما تكملوا الحساب. دونك هنا شنو كدير هادي كتحطها هنا كدير هادي زائد هادي كدير هادي زائد هادي اللي غتعطيك هادي دائما كتزيد. وهنا عاوتاني غدير هاد لا فالور زائد هادي اللي غتعطيك هادي. واضح. دونك وهكا هادو هما لي ريبونس ديال ليكزامان لا سوم. بعد ما كملنا الحساب ديالنا هو لو طابلو. فوالا هذا هو لا سوم دو كاش فلو اكتياليزي لا سوم دو كاش فلو. دونك غنحسبوا لا فان لا فالور نيت اكتيال. دونك ها هي العلاقه ديال لا فان هي لا سوم دو كاش فلو ناقص الشيفر دافير ولا لا فالور داكيزيسيون. دونك غتعطينا هاد القيمه حاولوا تحسبوا نتوما. اي لانديس دو بروبابيليتي 1 بليس لا فان على سي اي اللي هو هذا لا فالور داكيزيسيون غتعطينا 1.14. دونك جيسبيغ تكونوا فهمتوا هادشي. حاولوا تصيفطوا ليا لي زيكزام اللي بغيتو نديرو ليهم كوريكسيون في يوتيوب وديروا ابوني لاشين. ابخي راه غنديروا اكسبليكاسيون ديال كاع ديال ليكونومي.